عشان تقدم بلاغ ويناظروا الاصابات بتاعتها، وسناء اتخطفت دلوقتي حالا قدام المحاميين وقدام الامن وقدام كل حاجه في ميكروباص ابيض، وما نعرفش هي راحت فين. سناء اتخطفت عشان ما تقدرش تقدم بلاغ ويشوفوا الاصابات بتاعتها عند مكتب النائب العام. بس ابعد عني خالص، ابعد عني خالص. انت خاطفين اختي اتخطف. نعمل ايه؟ نروح فين تاني؟ رحنا للنائب العام عشان ينقذنا بعد ما ضربنا. انتوا ايه؟ بجد ايه؟ يعني ايه؟ يعني ايه تتخطف من هنا؟ نروح فين نتحامي؟ عندها حاجة 20 سنة مضروبة ومخبوط على راسها. نعمل ايه؟ عندها حاجة و20 سنة. ليه ما لازم كل حد فينا يحصل له كده؟ ليه؟ عشان أمن الدولة يثبت على جسم كل حد مننا إن هم أقوى؟ يا أخي أنتوا أقوى، ارحموا اللي جابونا، التزموا بحد أدنى من الحقوق، من القانون. أي جهة تقوم برابع شغلها. مساء الخير. أنا دلوقتي أهدى وهحاول بالراحة بشكل يعني هادي ومترابط أشرح لكم إيه اللي حاصل والوضع عندنا هنا إيه. إحنا جينا مع مجموعة من المحامين عشان نقدم بلاغ بخصوص الاعتداءات والعنف اللي تعرضنا له امبارح قدام سجن ترى وتحت إشراف الداخلية. لأن سناء هي أكتر حد اتضرب امبارح، ولأن سناء هي أكتر حد مصاب وأكتر حد كان معرض يعني للتدهور وأذى، قررنا انها ما تدخلش جوه، لان احنا عارفين انه في انتظار كتير وفي لطعه في الشمس وفي ظروف مش كويسه، وراحت انتظرت في حته قريبه عشان تبقى في ظروف اريح حبه، ما تضغطش على جسمها، لانه الطبيعي انها ما تضطرش تنزل تعمل مشوار زي ده دلوقتي اصلا، وهي لسه بتتعافى من كم الاصابات والضرب اللي تعرضت له. السبب الوحيد لوجود سناء معانا، غير كده ما كناش هنخلي سناء تيجي، هو انه لو هم فتحوا تحقيق النهارده لازم يناظروا الاصابات اللي على جسمها، وبالتالي لازم هي تبقى موجوده بشخصها. فلما لقينا انه يمكن يكون في فرصه ان هم هيقابلونا، المفروض سناء كانت جت واحنا كنا جوه عند مكتب الشكاوى عشان سناء تدخل لنا وتنضم لنا، بحيث ان احنا ننتظر لو كان في فرصه للتحقيق والمناظره. اللي حصل كالاتي: انه سناء على البوابه اللي بره كان معاها محاميه منتظراها، طلعت تنتظرها بره ومعاها صديقتها اللي بتوصلها. وقفوا العربيه وطلبوا البطايق، ضباط لابسين مدني، وبعدين بصوا على سناء معهاش بطاقتها اتسرقت امبارح، بصوا على باسبورها، اتاكدوا على هويتها، وقالوا لبعض ايوه سناء سيف، سناء احمد سيف. وبعدين ادعوا ان هم هيفتشوا العربيه، وقاموا زقوا صديقتها وزقوا المحاميه وحطوا سناء في الميكروباص ابيض كان واقف قريب، ومشوا بيه وراهم 3 عربيات ملاكي. فاحنا مش بنتكلم على حاجه عشوائيه، احنا مش بنتكلم على ان هم اتفاجئوا ان احنا جايين هنا فقرروا يروحوا يقبضوا على سناء، احنا مش بنتكلم على كل الحاجات اللي هم بيقعدوا يخترعوها فجاه عشان يقبضوا على الناس. اصل كان عليه ضبط واحضار، بما ان سناء كانت عند السجن بقى لها كذا يوم، لو كان عليها ضبط واحضار وكانت في البيت كان ممكن يعملوا اي حاجه. احنا بنتكلم على مستوى اعتقد انه جديد جدا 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 من تواطؤ
النيابه في هدر حقوقنا وفي رفع الحمايه عننا. في فرق بين ان النائب العام يبقى بقاله شهور بيتجاهل كل البلاغات اللي بنقدمها من انتهاكات لحد ما يخلي ظهرنا للحيط، فنضطر نروح نبات على الرصيف عشان عايزين جواب يطمنا على اخويا هو عايش ولا لا وظروفه الصحيه عامله ايه، وبين انه تبقى ضحيه انتهاك واعتداء من الداخليه وامن الدوله جايه تقدم له بلاغ وجايه عشان يناظر الاصابات اللي في جسمها، فيسمح لامن الدوله يتاكدوا من هويتها على باب مكتبه ويخطفوها قدامه وقدام الحراسه بتاعته. ده مستوى المستشار حماده الصاوي والمستشار هاني جورج مدير اداره حقوق الانسان اللي قابلنا اكتر من مره واستلم مننا بلاغات مباشره اكتر من مره، وعارف الوضع اللي فيه، وعارف تصاعد التكدير والتنكيل باخويا وبيننا، وعارف الاعتداءات اللي احنا تعرضنا لها قبل كده، وعارف كل حاجه. المستشار حماده الصاوي النائب العام، مستشار هاني جورجي مدير اداره حقوق الانسان، والمستشار جورج سعد مدير المكتب الفني اللي احنا ما قابلناهوش لكن هو وصل له كل الشكاوى والبلاغات بتاعتنا وموجود النهارده في المبنى. اوكي، الثلاثه دول بشكل اساسي مسؤولين عن تسليم ضحيه ضرب وتعذيب وانتهاك للي اعتدوا عليها لامن الدوله وخطفها من قدام مقرهم. بدل ما يدونا الحمايه بيسلموا الضحايا للجهات اللي مسؤوله عن ضربهم وتعنيفهم وعن التنكيل بيهم واهدار حقوقهم. ده المستوى اللي احنا وصلنا له، مش تقاعس، لا تواطؤ وتسليمنا للي بيعتدوا علينا وبيضربونا. تخيلوا لو هم عايزين يعملوا ده كله عشان يسكتوا اسرتنا ويهددوا اسرتنا ويكسرونا بالطريقه دي، ايه اللي علاء بيتعرض له وايه اللي بيتعرض له المساجين اللي مقفول عليهم وما نعرفش حاجه عنهم؟